نازل من مدينتي على مدينتها اللي بتبعد 40 كيلو. فهون بتذكر لما أصحابي كانوا حوالي وهسه لحالي. أكتر إشي بحبه بالمترو وبحب أركبه أكتر من السيارة العادية بسبب المناظر اللي بشوفها الحلوة، بمرق من أماكن كتير حلوة. طبعا هون رايحين على هال بتبعد 40 كيلو، يعني نص ساعة بالقطار وبوصل. طبعا هون وصلت مدينة هال بعد 30 دقيقة. من الصباح مش ماكل وشريت هون سندويشة. طبعا إلي 20 يوم مش جاي على مدينة هال، فأنا اشتقت لها كتير، مشان هيك متحمس. هاي المدينة عشت فيها شهرين أول ما اجيت على بلجيكا، وبعدين رحلت منها على مدينة تانية. وهون دخلت أشتري أكل وأروحه معاي على المدينة تاعتي، وهون قاعد بحاسب بالزلمة وأخذت الأكلات، وهون صار الأكلات جاهزات. ورجعت على محطة القطار، أخذت ticket وراجع على المدينة اللي أنا قاعد فيها. وهون أنا قاعد بستنى بالقطار عبال ما يجي. هون حبيت أصور طيارة، مش عارف ليش، بس حكيت يلا بجرب zoom الكاميرا، وطلع zoom.